روحي، ويلي توحشتك روحي، ملي رحتي انا مانيش صحي. اهلا بنات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. حبيت برك نقول لكم باللي الميك اب تاع المرة اللي فاتت هو يجي هاك، يجي فوطو انا عينيا كبار، هو يجي كيما هاك انا عينيا كبار. تخيلوا الميك اب وحده بلا les lentilles يجي بزاف هايل، و les lentilles مع ميك اب واحد اخر ولا في عين اصغر راح تجي زينة. هذوك les lentilles يجوا لي عينيهم صغار خلاص ويكادوا يبانوا، ما يجوش لي عينيهم كبار. المهم انا يعجبوني ندير معاهم الكحل، هما اصلا لبسهم فنانات الكبار ومع make-up over ويعجبوكم. هلا مرة أخرى، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. نتمنى إن شاء الله vlog تاع النهار اليوم يلقاكم في أحسن الأحوال. قبل ما نبداو الفيديو حبيت نقول لكم كل عام وانتم بألف ألف ألف خير، سنة جديدة سعيدة دخلت علينا إن شاء الله يا ربي بالربح والسعادة والهناء وكاع ما تمنيتو يا ربي، والصحة هي الأولى، ودراهم دراهم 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 ياسر إن شاء الله ليا وليكم. هنا يا بنات ما كملتش الاعراس، ما كملت 24 حتى حضرت فيها زوج عراس في التالي في ديسمبر. انا حبيت نشارككم هذو ثلاث انواع تاع كاطو كانت خدمتهم وحده وقالت لي please partager لي، واذا اي وحده حابة commande عرايس ولا حفلات ولا اي مناسباتكم سعيدة ان شاء الله دائما تحب تكوموندي، قالت لي تتواصل معاك وقولي لي. المهم انا شاركتكم خدمتها، شوفوا يا البنات وذقتم هذو بالطبع كما يقولوا يهبلوا بنه وديكور. اللي حابة تكوموندي تبعت لي في الانستغرام، by the way هذا انستغرامي. وهنا شوفوا لي الميك اب هذا اللي بلا les lentilles، هذو عينيه طبيعيين ها sans filtre والو كالعادة. شوفوا لي عجبكم هذا المكياج زين بلا les lentilles؟ انا يطبوني les lentilles تحسبوني ندم ولا نبطل؟ non jamais، راح تزيدوا تشوفوني ب les lentilles ولكن الوان اخرى، الوان طيح عليا اكثر. وهنا شوفوا لي البنات هاد البقالة تبعتني للدار، هذه كي كملت العرس وكاع. هنايا البقالات تاع هاد العرس مدوهم برك للعازبات فقط. قلت لكم كي جيت للدار لقيتها في حوايجي، استغربت، هي تكون تاع وحده من خواتاتي وطاحت في صاكي. وهذه الغدوه من ذاك صبحنا واصبح الملك لله، نوضوا للروتينات ونوضوا لل ménage ونوضوا لديارنا ووليداتنا. هذه هي اول حاجة نبداها، نفتح الطواقي الصباح، لازم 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 نغير الجو، حتى وكان واحد البرد ديال بنات السم، معناها هذه اللي فتحتها رانا قلصنا الدار كامل بردت، ولكن لازم لازم نغيروا النفس من التهوئه تاع الدار، لازم يخرج كامل هذاك الهواء اللي بتنا بيه وهذيك الطاقة، تدخل لينا طاقة جديدة مع الصباح، هو الصباح الجديد المنعش، نبرد شوية ندير ménage ومن بعد كي نكملوا نقي وحالتي حاله نسكر طواقي تجي ليا. هنايا كنت شاركت معاكم كيفاش نفضت الصاله، صراحة ماشي دائما نقعدوا فيها، دائما مسكرتها باش تبقى لي نقية ونقص على روحي الخدمة، وماشي دائما نسيقها مع البيوت الاخرين. ولكن من ذاك هنايا كما قبل بليلة كان راجلي عنده صحابه ودخلوا ليه البنات ومنا قلبوها، اي نفضت المخايد عاود سقمتهم وكانت يسر كما راكم تشوفوا تبع فيا، كنت دايرة موسيقى في الدار على هذيك راه كانت زعما تشطح. هزيت الطابله نفضت الطابيات كالعادة دائما يا البنات. هناني كنت كملت السياق كامل ونفضت القش ومسحت القبره، بقالي برك النشاف نعقب بالصانيبو وخلاص. هناني كنت كملت، لانه شوفوا هكذاك والله جاني التصوير تاع هذا المقطع برك شوية يجيني صعيب، لانه surtout في المونتاج قطي منا هبطي منا نقصي منا قطي منا. وبما انه انا في الدار ما نكذبش عليكم باه نلبس حجاب ونقعد ندير قدامكم الروتينات، صراحة هذه مازال ما درتهاش، ان شاء الله نديرها، ولكن صعيبة ونتقم وما نقدرش وما يعجبنيش الحال. هنا قلت لكم كنت كملت كامل، بقى لي برك المسيح بالشيفون هكذا، درت صانيبو تاع اللمسات الاخيرة وفحفحت كامل الدنيا ولات الريحة كامل بالصانيبو والجافيل تشعشع. ومن بعد هنايا نخليت الدار قبال نشفت، ومن بعد سكرت طواقي وباش ترجع تسخن الحالة. ومن بعد بارك كملت يا البنات، قبل direct للحمام تدوشت. وهنا مازالت فاتحة طواقي لانه كنت مازال الدار ما نشفتش، كي نشفت باش سكرتهم. تكون عقب direct للدوش، ضربت فيها دوش الله الله سخون مع ذاك البرد. ومن بعد درت الحوايج اللي كنت برك لابستهم انا، ماشو مسخين بزاف، قاعك برك دوره على العرق ومنا، درت لهم فقط 30 دقيقة وشعلت الماشينه. وكانت هذه اخر حاجة نديرها في روتيني تاع ال ménage. هذا هو الصابون اللي نغسل به حاليا وماهوش عاجبني بزاف بزاف. دائما نبدا صابون بنات انا، وهنا كنت نسكر في ندلها في الكادنه باش بنتي ما تخربليش فيها. شفتوا نضرب هذوك زوج مع بعضهم تتسكر تتقفل، باش بنتي كي تجي تخرب في هذوك القفل ولا تدور ولا تغير لها في ال réglage اللي درتولها ما تقدرش. نافعتني هذا العفسة فيها. وهذه كتلاشيه كامل. عيط لي راجلي هنا بنات، راه راس العام هذا النهار، راه الليلة اخر ليلة في 2024. قال لي واش ديري عشاء من هنا. من بعد بديت نقولوا هذيك، قال لي راني نسيت. قلت له ما ديني معاك. وهنا كنا خرجنا، كنت نقول لكم البرد شفتوا الليلة التالية تاع 2024 البرد مش normal. على العموم يعني السيارة تكون سخونة، كروسه سخونة، هزه كامل بناتي ايلا في حجري سخانه داخل، شاهلين شوفاج ومنا. قولوا لي نتوما كيفاش فوتوا راس العام. هنا شوفوني عند ال marché، طاح المغرب جاني retard قلت لكم وكثرت عليه، قال لي يا هبطي تعشينا retard. مهم وحبيت نصور معكم الاجواء، المطر والبرد وجلفه في الليل. قولوا لي نتوما وين فوتوا راس العام؟ est-ce que نتوما من الناس اللي دير عشا ولا لا لا؟ و est-ce que نتوما من الناس اللي تحتفل ولا لا لا؟ انا صراحة ما نقول لكم، شوفوا الصح كاع في الايمان، الصح كاع في القلب، الصح كاع انتي واش راكي مامنه. انا مانيش مامنه لا بمعتقداتهم لا بافكارهم، ولكن سنة جديدة دخلت علينا، ما تقولي ليش ماهيش سنة تاعنا، لانه حنا رانا نستعملوا فيها تاريخ ميلاداتنا، تاريخ زواجنا، تاريخ ماماتنا، كل حاجة راها تمشي ب la date هذه، فهمتوا؟ فمستحيل يعني ما نقدروش نتجاهلوه. لو كان جاء ما نستعملوش صح راني معاكم فيه، لو كان جينا ما نكتبوش به التاريخ وما نقراوش به او صح عندكم الحق، ولكن حاجة نستعملها عادي انا نشوف فيها هكذاك. انا لو كان نطيح في ايدي نحتفل، لو كان نطيح في ايدي مثلا عشاء هكذا ندير عشاء مليح، ندير على حسب ظروفي. هنا كنت راح ندير عشاء، قلت فورت هذيك الخضرة، لوبيا ماشطون بطاطا وزونديه باش من بعد نصوتيهم. وهنا كان عندي ال cuisse واحد تاع الدجاج، نحيت له العظم ديسوزيتو وضربته من بعد. دوك تشوفوا زعما normalement ما فنضرب بالحل، الحاجة قوية اكثر، انا ضربته بالطاوه. هنا كانت هذه حبه بصل كبيرة مع الثوم مع les épices، la marinade زعما اللي كنت راح نديرها للدجاج. وهذا كان دجاج مدخن شريته من برا تاع بلاط، بزاف ثاني بنين كي يطيب يجي بزاف هايل. قلت لكم. وهنا شوفوا الدجاج normalement مضروب بحاجة تاع حطب ولا، المهم انتيا راكم تعرفوا كامل الله يبارك عليكم بالشي اللي متوفر عندكم. اخبطينا هنا الحلات ما لقيتوش في ديك اللحظة، كنت مقاصبه كما قلت لكم الشيء كان retard. خليت هذيك الجلدة من هي، خليها لازم ولا جا البنه. ومن بعد درت هذيك البصل والثوم والتوابل، الكحل كزبر والعكري والزيت والملح، درت منه ومنه على جوانب في زوج. ومن بعد حطيت عليهم هذاك الدجاج المدخن والفرماج ولويت. في هذه اللقطة تقدري تربطي بالخيط، انا راني به ال moule صغير على بالي ما راحش يتحل، ما كان محله، الجهة المحلوله درتها من تحت يعني ما راحش يتحلي وما فنخدم به كيما هكا. لهذيك ما درتش الخيط، درتو كامل وعاود زدت له هذاك البصل اللي بقى ودرت له شوية تاع ماء ودخلته للفرن يطيب. وهنا بعد ما طابت لي هذيك الخضر فورتهم وطابوا اللوبيا وماشطو البطاطا والزرونديه، جبتهم سكرفشت لهم سنينات تاع الثوم وشوية حشاوش في الكحل وملح، ودرتهم هكذا في المقله شوحتهم شوية باش تجيني هذيك القليان الزين، فهمتوا؟ وهنا كنت نطل على الدجاج تاعي ونعس فيه. كملت اللوبيا ودرت البطاطا، درت نفس الشيء للجزر. وهنا كان طاب الدجاج تاعي، ما ياخذش وقت بزاف وما يشدش بزاف في الخدمة في اليد، يعني ثم كملت. وهنا بنات هذا راه قلت لكم راه الدجاج ماهوش محروق، كي جبتوني نوري لكم هذا فقط الحشاوش اللي درتو من الفوق ولا اللي كحل normal. جا واحد البنه يا البنات، واحد البنه ما نحكي لكمش. même هذيك البصله زاد طلقت الماء اللي فيها مع ذاك الربع فنجان تاع الماء اللي درتو، جات واحد la sauce تهبل. عاودت سقيت بها من الفوق وجات بزاف بزاف بنينه. حتى الخضر هذو جات فيهم واحد البنه تهبل تاع الثوم والقليان هذيك شوية مع الحشاوش. ودرت معاهم، رافقت معاهم القارص، درت سلطة خضراء عادية. وهنا كما راكم تشوفوا قسمت قاع هاد ال morceau باش نوريكم، parce que في هاد اللحظة كان راجلي مازال ما جاش للدار، كان قال لي راني قريب، حطيت وباش نتعشاو. تعشينا يا البنات، وهذا هو كان اخر عشاء لينا في سنة 2024. ان شاء الله ندخلوا سنة جديدة ولا دخلناها بأهداف جديدة، بأحلام جديدة، بطموحات جديدة، بآمال جديدة. إن شاء الله كامل اللي ما حققتوهش قبل تحققوه في هذا العام، ومنكم أنايا إن شاء الله يا ربي. إن شاء الله عام تاع خير، إن شاء الله عام تاع صحة وتاع رزق وتاع تطور، وفيه كل الأمنيات الجميلة إن شاء الله يا ربي. اللي شاهية تروح لمكة تروح، اللي شاهية تتزوج تتزوج، واللي شاهية تجيب وليدات يا ربي عمر حجرك في هذا العام يا ربي.